كان يا مكان كان في قرد كذاب ومخادع اسمه ميمون. في مرة من المرات راح للفيل فلفول وقال له: تعال ساعدني بسرعة، في حريقة كبيرة جدا عند الشلال ومحدش هيعرف يطفيها غيرك. صدقوا الفيل فلفول وجرى معاه بسرعة هو وباقي الحيوانات، ولما وصلوا عند الشلال ملقوش حاجة. هي فين الحريقة دي؟ أنا مش شايف أي حاجة. ليه بتكذب يا ميمون؟ انت افزعتنا ومش لطيف منك التصرف ده. مشى ميمون باستهتار مهموش كلام الفيل فلفول وتأنيب باقي الحيوانات. وتاني يوم الصبح ميمون كان جعان جدا، ولانه كسول مش بيحب العمل وبيحب النوم والاكل كتير، فكر يتحايل على الارنوب وياخد منه الاكل. راح ميمون الأرنب وقال له: أنا عاوز شوية أكل للسنجاب سنجوب، لأنه تعبان ومريض جدا ومش بيتحرك ومش قادر يوفر طعام لنفسه. وعشان الأرنب طيوب ونيته كويسة اعطاله أكل كتير وقال له: اتفضل الطعام ده، وصلوا السنجوب بسرعة. وجرى الأرنب لباقي أصحابه وقال لهم إن سنجوب مريض ولازم نروح نشوفه ونزوره. وبسرعة الحيوانات جريوا وراحوا عند سنجوب، ولما وصلوا لقوا سنجوب مش مريض وقاعد بيعمل بجد ونشاط وبيلم الأكل بتاعه بنفسه. فاكتشفوا إن ميمون كذب عليهم وخدعهم مرة تانية. شوف سنجوب في خير وبيعمل بجد ونشاط، ونظروا في الجانب الآخر ولقوا إن القرد ميمون نايم على الشجرة فوق وقاعد بياكل الطعام اللي واخده من قرنه. الفيل وأنبه مرة تانية وقال له إنه ما كانش لازم يكذب علشان يحصل على الطعام، ولازم يعمل بنشاط ويتوقف عن الكسل. وكالعادة ما اهتمش ميمون بالكلام، وراح يتمشى في الغابة فشاف شجرة كبيرة جدا على ضفاف النهر، والشجرة دي عليها عسل. فقال: ايه ده؟ ده عسل لذيذ جدا، ده انا بحبه موت. انا هروح اتسلق الشجرة دي واخد العسل قبل ما النحلات يشوفوني. وهو بيهز في الشجرة رجله اتزحلقت ووقع في النهر، وقعد يصرخ ويقول: النجدة النجدة الحقوني الحقوني، أنا بغرق الحقوني الحقوني. سمعوا الحيوانات بس المرة دي ما صدقوهوش وقالوا: يوه كدبة جديدة، احنا زهقنا من كدب القرد ده. يلا يا أصدقائي نكمل شغلنا، احنا مش هنضيع وقت تاني مع أكاذيبنا. وميمون لسه بيصرخ: الحقوني الحقوني. النهر جرف بعيد، وبكده يكون ميمون دفع تمن أكاذيبه وخداعه لباقي الحيوانات. وتوتة توتة خلصت الحدوتة. ونتعلم من حكايتنا النهاردة يا أصحابي إننا ما نكذبش ودايما نقول الصدق وما نخدعش أي حد، وإننا نعمل بنشاط وجد وبلاش كسل ونوم كتير. لو عجبتكم الحكاية يا أصحابي ما تنسوش تعملنا لايك وشير وسبسكرايب. يلا مع السلامة.